اليوم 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 الثاني من شهر رمضان المبارك. هاي تجهيزاتنا وهاي ترتيبنا من مطعم كباب سيد باسم. احنا اللي اسسنا الملعب واحنا نعرف شلون نلعب به. يلا يا حبيبي توكل بالله. يلا عود هم قل هاي نفس الصوانه تعيثن، اكتب لي قل نفس الصوانه تعيثن، نفس الحركة تعيثن. قابل شو اسوي لك عين؟ اسوي لك اكسسوارات؟ لا عمي، هذا مطعم كباب سيد باسم. صلوات على محمد وال محمد. ذب ارجع، ذب ارجع، ذب ارجع، ذب ارجع. يلا عيني، هاي التجهيز، هاي السيارات هنا وهاي السيارات هنا. على كيفك، اصعد واحد ويا ابو حيدر، واحد يصعد ويا ابو حيدر، طق ظهره، اصعد واحد ويا ابو حيدر. يلا عيني، يلا عيني، صلوات على محمد وال محمد. بغداد الكرخ الدولعي نزلت جسر الخطيب على الجوجل على ال GPS، بس اكتب بغداد الكرخ الدولعي كباب سيد باسم يطلع لك. هاي تجهيزاتنا واحنا منتظرينكم، وهسه مشينا وجبة وراح اسوي لكم بعد وجبة وراح اسوي لكم بعد وجبة وبخدمتكم. راح نسوي وجبات حسب المناطق، حسب المناطق. هاي المنطقة بعيدة للدور راح يطلع، ذاك ابو الوشاش راح يطلع، ابو المنصور راح يطلع، ابو حيون راح يطلع، وخادم وممنون من مطعم كباب سيد باسم بغداد الكرخ الدولعي، يعني لحم الخروف معروف. شرفتونا. من مطعم كباب سيد باسم مثل ما تشوف هاي الترتيب وهاي المقبلات تلقاها عند مطعم كباب سيد باسم، يعني لحم الخروف معروف. تعال شوف الدجاج ذبح العراقي وشوف التكه والكباب. الف هلا ومرحبا، شرفتونا. بسرعة قل له سيد روح امه. جاي تشاهدون البراد الاول، تعالوا وياي، تعالوا وياي، تعالوا وياي، تعالوا وياي، تعالوا وياي، والبراد الثاني والبراد الثالث، اضافه للدليفري كلها موجودة. البرادات تكون بخدمتكم من مطعم كباب سيد باسم، وين ما تكون مناطق بغداد راح يوصل لك الطلب، يعني لحم الخروف معروف. شو تقول؟ السيد يبيع بهارات؟ لا عمو ما بيع بهارات، بس هاي البهارات يستخدمها مطعم كباب سيد باسم، حتى الملح اللي نستخدمه صيني. لما نقول لحم الخروف معروف، يعني لحم الخروف معروف. وويل على الهيل المطحون والهيل الاصحاح والكزبره والحبه الحلوة، اطلبها من مطعم كباب سيد باسم. الف هلا ومرحبا. يلا.